نهاركم زين حبابي الزينين، كي عشيتو، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع راكم بخير وهانيين وفرحانين ومستكين ومعطرين. كي راكم دايرين مع الصحه؟ انا خيتكم، اخبارك امي؟ اخبارك حبيبتي؟ اخبارك عمانك تافي؟ وشكون نغيضها؟ انا غيتك. ها يا ميمه، واليوم جبت لك، شوفي، المواكل زعما اللي تبغيهم المراة وتبغي يبغيهم الراجل ويبغيهم الدراري ويبغوهم الشوابين. جبت لكم plat spécial، بصح كي قالك تقليدي، هذا plat جزائري ابنيتي. شنقول لك وشنقول لك وشنقول لك، ماذا بيا لو كان اصحاب الريستورانيات يشوفوا plat كيما هذا ويولوا يديروه، نقولوا حنايا هكا في الريستورانيات تاعهم. حبسوا شوية من هذاك اللحم، من هذاك المرقاز، من هذا. واحد البنه اللي تجي فيه هذا ال plat وهذيك الفلفله اللي خدمتها، تعرفوا جات كي العسل. نهار اللي ديريها غادي كاع يسقسوك كيش درتي لها. شوفوا، خدمتها لكم بخلاف، ماشي كيما مداريت عليه تشوي وكي قال لك وتقطعي. الفايدة والحاصل، المهم هذا الفيديو بغيتكم تطردقوه تطردقوه.